السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط. واليوم نتكلم عن الحرب على غزة، هذه الحرب التي دارت على مدى الأيام الثلاث الماضية. لماذا تستهدف إسرائيل قطاع غزة؟ وأيضا ما هي أنواع الصواريخ التي تطلقها المقاومة الفلسطينية من قطاع غزة تجاه إسرائيل؟ وأيضا كيف تواجه إسرائيل هذه الصواريخ التي تطلق من غزة؟ كل ذلك سنناقشه إن شاء الله خلال هذه الدقائق. أولا، كما هو معلوم أن قطاع غزة يقع تحت سيطرة الجماعات الإسلامية المسلحة الفلسطينية، وهي على خلاف مع السلطة الفلسطينية. لذلك نرى أن إسرائيل تقريبا تنفرد في استهدافها لقطاع غزة دون أن تتدخل السلطة الفلسطينية تجاه قطاع غزة، وهذا واضح للجميع. أهم الجماعات المسلحة المتواجدة في قطاع غزة هي أولا حركة المقاومة الإسلامية حماس وجناحها العسكري كتائب عز الدين القسام. يقابلها أيضا حركة الجهاد الإسلامي الفلسطيني وجناحها العسكري المتمثل بسرايا القدس، إضافة إلى جماعات أخرى هي جبهة الشعبية لتحرير فلسطين والمقاومة الشعبية وكتائب أبو علي مصطفى وألوية الناصر صلاح الدين والجبهة الديمقراطية لتحرير فلسطين، إضافة إلى كتائب المقاومة الفلسطينية. في الأيام الماضية إسرائيل تستهدف حركة الجهاد الإسلامي في فلسطين، وهي الحركة التي تعتبرها إسرائيل جماعة إرهابية، وذلك بعد العملية الاستشهادية الكبيرة التي نفذتها حركة الجهاد الإسلامي في العمق الإسرائيلي عام 1995، عندما تمكن مقاتلان من سرايا القدس تفجير نفسيهما على مجموعة من الجنود الإسرائيليين، وتمكنوا من قتل 22 جندي إسرائيلي. لذلك بدأت إسرائيل باستهداف قادة ومقرات هذه الحركة، وخاصة في قطاع غزة إضافة إلى الضفة الغربية. في الأول من هذا الشهر يوم الثلاثاء القوات الإسرائيلية تختطف الشيخ بسام السعدي، وهو أحد قادة حركة الجهاد الإسلامي في شمال الضفة الغربية وتحديدا في منطقة جنين. وردا على ذلك سرايا القدس صرحت بأنها تعلن حالة الاستنفار ورفع الجاهزية ضد إسرائيل. لذلك قامت إسرائيل بعد أن اعتقلت بسام السعدي بتوجيه ضربة جوية لأحد الشقق أو إحدى الشقق في عمارة القدس أو عمارة فلسطين في قطاع غزة، تمكنت من خلالها من اغتيال القائد في سرايا القدس وهو تيسير الجعبري. وردا على ذلك سرايا القدس تطلق عددا من رشقات من الصواريخ تجاه العمق الإسرائيلي، وخاصة من خلال صواريخ بدر 3 وصواريخ براق، والتي يتراوح مداها أكثر من 160 كيلومتر، وهي بذلك تصل إلى عمق فلسطين المحتلة أو ما تسمى بإسرائيل. إسرائيل تتمكن من معالجة هذه الصواريخ التي تطلق من غزة وكذلك الصواريخ الأخرى من خلال طبقات الدفاع الجوي المتمثلة أولا بالقبة الحديدية، وهي التي يصل مداها إلى 70 كيلومتر، وأيضا صواريخ مقلاع داود والتي يصل مداها إلى 300 كيلومتر، وأيضا صواريخ السهم 2 ويصل مداها إلى 1000 كيلومتر، إضافة إلى السهم 3 والتي يصل مداها إلى 2000 كيلومتر. وهذه كلها تعتبر صواريخ مضادة أو صواريخ دفاع جوي مضادة للصواريخ، تتمكن من خلالها إسرائيل من صد أي صواريخ تستهدف إسرائيل أو العمق الإسرائيلي. ولكن ما هي آلية عمل القبة الحديدية؟ بعد أن تقوم المقاومة الفلسطينية من غزة بإطلاق عدد من الصواريخ، يقوم الرادار الخاص بالقبة الحديدية بكشف هذا الصاروخ وإرسال إشارة لمنظومة القيادة والسيطرة، وبعد ذلك إرسال إشارة إلى منصة الإطلاق لكي تطلق صواريخ تجاه هذه الصواريخ القادمة من قطاع غزة. وتقوم هذه الصواريخ المعترضة أي القبة الحديدية بتفجير نفسها بالقرب من الصواريخ الفلسطينية. ولكن كيف تعمل هذه الصواريخ المعترضة الخاصة بالقبة الحديدية؟ بعد أن تطلق الصواريخ القبة الحديدية تجاه الصاروخ القادم من قطاع غزة، وبعد أن يصبح على مقربة من الصاروخ الفلسطيني هناك مستشعرات أو متحسسات تقوم بإرسال إشارات ما أن تستشعر بالصاروخ
حتى تقوم بتفجير الرأس الحربي الخاص بصاروخ القبة الحديدية لكي يطلق شظايا ويقوم بتدمير الصاروخ القادم من قطاع غزة. إذن هذه هي آلية عمل صواريخ القبة الحديدية. ولكن بعد هذه العملية التي جرت على مدى الأيام الماضية، ماذا حققت إسرائيل من هذه العملية؟ تقول أن إسرائيل تمكنت من تحقيق أهم غاية، وهي اغتيال قائدان تابعان لسرايا القدس، وهما كل من تيسير الجعبري قائد منطقة شمال غزة، وخالد منصور قائد منطقة جنوب غزة. وأيضا تمكنت إسرائيل من تحييد حركة حماس من خلال عدم استهدافها لحركة حماس، وبذلك تريد إسرائيل أن تشق صف المقاومة الفلسطينية في قطاع غزة، ويبدو أنها نجحت في ذلك. بعد أن تفرقت كل من أي معنى أن حركة حماس لم تشترك ولم تطلق أي صاروخ تجاه العمق الإسرائيلي. وأيضا تقول إسرائيل أنها تمكنت من اعتراض 97% من الصواريخ التي أطلقتها سرايا القدس. ولكن لماذا 97؟ أين ذهبت 3% من هذه الصواريخ؟ هل فشلت القبة الحديدية في اعتراضها؟ من ضمن مزايا صواريخ القبة الحديدية أنها بعد أن تتعقب مسار الصواريخ القادمة من قطاع غزة، وفيما لو مسار هذا الصاروخ سوف يسقط في منطقة غير آهلة أو منطقة بعيدة عن المناطق الإسرائيلية، فإن الصواريخ سوف لا تقوم باعتراضها ولا تخسر صاروخ من القبة الحديدية تجاه هذا الصاروخ الذاهب تجاه المناطق الخالية. وقد تكون هذه 3% هي الصواريخ التي ابتعدت عن الأهداف الإسرائيلية. ولكن لماذا لم تنجح صواريخ سرايا القدس من استهداف أو إيقاع خسائر بالإسرائيليين أو إيقاع خسائر بالمعسكرات أو المطارات التي استهدفتها هذه الصواريخ؟ السبب هو أن هذه الصواريخ صواريخ بدائية وغير موجهة وبطيئة، وتتمكن صواريخ القبة الحديدية من كشفها واستهدافها وتدميرها بكل سهولة. ولكن ما هو التكتيك المناسب لمواجهة صواريخ الدفاع الجوي المسماة بالقبة الحديدية؟ على المقاومة الفلسطينية أن تغير من تكتيكها، وهو أولا عدم التسرع بالرد على الاعتداءات الإسرائيلية وترك الضربة لعدة أيام بعد الاعتداء الإسرائيلي كي يكون هناك نوع من الردع النفسي تجاه المستوطنين الإسرائيليين الذين سوف يدخلون إلى الملاجئ داخل إسرائيل. وعندما تتأخر المقاومة الفلسطينية بضربها سوف يكون له تأثيرا نفسيا كبيرا، أي أن على المقاومة أن لا تتسرع بتوجيه الضربة، وأن تغير من تكتيك الرد التدريجي، أي استهداف غلاف غزة وبعد ذلك على العمق 20 كيلومتر و50 إلى أن تصل إلى 160 كيلومتر. على المقاومة الفلسطينية أن تستخدم تكتيك الضربة الواحدة، بمعنى أن توجه كافة الصواريخ التي تمتلكها توجهها تجاه هدف واحد وبآن واحد، وسوف يكون له تأثيرا كبيرا. ولكن ما هي متطلبات تكتيك الضربة الواحدة؟ لكي ينفذ هذا التكتيك على المقاومة الفلسطينية المتواجدة في قطاع غزة، أولا توحيد صفوف فصائل المقاومة وإنشاء غرفة عمليات مشتركة حتى تتمكن من تحشيد هذه الصواريخ واختيار هدف استراتيجي واحد فقط، وبعد اختيار الهدف على أن يكون ضمن مدى جميع صواريخ المقاومة أو فصائل المقاومة الفلسطينية. بعد ذلك تقوم بتوجيه ضربة صاروخية موحدة بمئات الصواريخ تجاه هدف واحد لكي تكون الإصابة مؤكدة، وخاصة أن صواريخ القبة الحديدية عددها محدود لا يتجاوز العشرات في كل منطقة، وإذا ما وجهت مئات الصواريخ تجاه منطقة محددة كقاعدة جوية أو معسكر إسرائيلي فإن الإصابة سوف تكون مدمرة وذات تأثير كبير. هذا فيما لو أرادت الفصائل الفلسطينية أن تغير تكتيكها تجاه تكتيك الضربة الواحدة. هل ستتمكن المقاومة الفلسطينية من تغيير تكتيكاتها واستخدام هذا الأسلوب؟ وهل ستقوم إسرائيل بتوجيه ضربات أخرى لقطاع غزة؟ وما هي ردود أفعال المقاومة الفلسطينية؟ كل ذلك ننتظره للأسابيع أو الأشهر المقبلة، وخصوصا بعد أن تمكنت مصر من إيجاد هدنة ما بين قطاع غزة
فلسطين أو الكيان الصهيوني أو ما تسمى بإسرائيل. نأمل أكون قد أوصلنا لكم فكرة مبسطة عما يدور في غزة خلال أو ما دار في غزة خلال الأيام الماضية. في الختام لا تنسوا دعمكم للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحروب سواء في منطقتنا العربية أو المناطق الأخرى في أوكرانيا أو تايوان أو أي منطقة أخرى تحدث فيها حروب. كل ذلك ممكن أن يصلكم من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.